السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في حلقة جديدة من قناتكم بدوي لايف. اليوم غادي نهضروا على واحد اللاعب اللي ولا حديث العالم، اللي هو أشرف حكيمي، اللي داز من الظلم في ريال مدريد، واليوم مرشح يكون أفضل ظهير في العالم، بل حتى الكرة الذهبية كيهضروا عليها بجدية. واش تصدقوا؟ أرقام مرعبة في دوري أبطال أوروبا. حكيمي هو أكثر لاعب ماشي مدافع، لاعب كامل، خالق فرص من لعب مفتوح ب 36 فرصة. متخيلين هاد قدام النجوم بحال مودريتش، دي بروين، حتى ميسي، وما داروهاش هاد العام. وفي كأس العالم أندية أكثر واحد دار فرص لباريس هو حكيمي، حتى كفارة ما دار بحالو، وساهم بثلاث أهداف، ولكن سبب مباشر في التأهل ديال باريس سان جيرمان ضد الريال وأتلتيكو مدريد وبايرن. وباريس دارت 4-0 الريال، 4-0 الأتلتيكو مدريد، 2-0 البايرن، وكل شيء من جهة الحكيمي. حتى يورو سبور خرجت وقالتها هكاك، ماشي بسبيل الله، قالت حكيمي يستحق الكرة الذهبية، هو اللاعب اللي ما عندوش نقطة ضعف باستثناء أنه ظهير أيمن. وتساؤل كبير، علاش الإعلام ساكت عليه؟ واش حيت ماشي أوروبي، ولا حيت مسلم عربي، ولا حيت ظهير ماشي مهاجم؟ وحتى من طارق الدياب حتى هو خرج بالصحافة بتصريح قوي وقال فيه: إذا بغينا حكيمي يدي يربح ال ballon d'or، الكرة الذهبية، خاصنا نكونوا يد وحدة، خصوصا 18 صحفي كان افريقي اللي صوتوا. صافي، الرسالة واضحة، الكرة الذهبية ماشي غير أرقام، ولكن الدعم الإعلامي والسياسي كذلك. وما نساوش تصريح ديال روبرتو كارلوس، أسطورة برازيل: ما كانش عارفين بحكيمي غادي يوصل لهذا المستوى، يسجل ويدافع في نفس الوقت ويخليك مطمئن في بلاصتك. وهنا فين كندخلوا الموضوع الحساس ديال ريال مدريد، باع حكيمي بدون سبب. وحكيمي قالها: انا ما طلبتش الرحيل، الاداره هي اللي طلبت نمشي. واش هذا القرار غادي يندم عليه الريال؟ غالبا نعم، خصوصا مع اخبار انا النادي ليفربول باغي حكيمي 110 مليون دولار، 110 مليون دولار عفوا. ومع كل النجاح ما ننساش اللاعب اللي خاصنا نفيقو عليه دابا، ابراهيم دياز. تشافي الونسو حسب مصادر في شخيص ناوي يستغنى عليه، والولد خاصو دقائق لعب باش يكون حاضر في كأس افريقيا في المغرب. اما المنتخب المغربي خاص الركراكي يلقى الحل لحكيمي. راك عارفين يعني راه المنتخب شكل وباريس سان جيرمان شكل، وراه ما معقولش نشوفو اشرف حكيمي ديال باريس متالق وديال المنتخب محدود. خاص الخطه تليق به، تخليه الحر في الهجوم والدفاع، وخصوصا في الكان الجاي. وختامها حكيمي بكلمة كتهز الراس: أنا ماشي اللي غادي نقول نستاهل كرة القدم الذهبية، عفوا، أنا ماشي نستاهل نقول، أنا نقول الكرة الذهبية ولا لا، نتوما اللي كتقرروا. وهنا سؤال كيبقى: واش غادي نصوتوا ليه ولا غادي نساندو ولاد البلاد ونبقاو ساكتين؟ صافي خوتي، هذه هي الحكاية ديال أشرف حكيمي من ريال مدريد حتى ballon d'or. خليت لكم المايك دابا، واش فعلا يستاهل يكون ballon d'or؟ واش شكون يستاهل يكون في الثلاثي النهائي؟ خلي لكم اراء ديالكم في كومونتيرات، وما تنساوش ديروا like وبارطاجيو باش يوصل الصوت ديالنا، او خلوا لي معكم abonner الى عجبكم المحتوى، ونشوفوا نضرب معكم موعد في حلقة قادمة ان شاء الله. تحياتي، كان معكم بدوي لايف.